سهرانة؟ انت شكلك مالك نايمة ابدا. شو في؟ ما في شيء، متضايقة شوي. من جوزك ما؟ صرت مليون مرة قايلت لك حاجة تسكتي له، بس انت هيك بدك سلتك بلعنة. حبيبتي هدول الرجال كل فترة وفترة بدهم رص، اسأليني أنا. ضليت ورا فاروق، ضليت ورا فاروق لحتى اشترى لي محل بيطير العقل، ووعدني انه يعبي لي اياه من اهم الماركات. شو بدك، سكربينات، شناتي. ليه هيك عم تطلعي فيني؟ في شيء؟ بزعل عليكي كثير. ليش بقى؟ لأنك مفكرة إنه كل شيء بينشرى بالمصاري، حتى السعادة. والله يا حبيبتي أنا أهلي هيك علموني من لما كنت صغيرة، طلباتي دائما مجابة، وإذا تجرأ حدا وقف بوشي فأنا بعملت هيك بمحيه. بس هذا الحكي مو صح ميرفت، أنت بالأخير بني آدم، أنت مانك شوال مصاري. عن جد ضحكتيني، لا تكوني مفكرة حالك عم تكتبي لك شي مشهد بمسلسلك. حبيبتي المثل بيقول لك معك قرش تسوي قرش، ما معك شي ما بتسوي شي. هلا فاروق صحيح نزق وكتير عصبي، بس بدك تشوفيه لما برميله المصاري بيلحش بالارض عند سكربينتي، بيعمل لي كل شي بدي اياه وبينزل، مو بس هيك وبيقول لي انت تاج راسي. فاروق عم يضحك عليكي. فاروق بيحبني وانا كتير بحبه، واذا بدك انا بشكر ربي مليون مرة لانه معي مصاري لحتى يضل معي. انا من دونه بموت، ما بقدر اعيش من دونه، بحبه. ميرفت عم قلك لك فاروق عم يضحك عليكي. بالعكس فاروق بحبني، فاروق مستعد يموت لحتى يحقق لي كل شيء بدي اياه. هو هيك قال لي وانا مصدقته، وكثير مصدقته كمان. لك ميرفت شبكي، اصحي اصحي بقى، عم قلك لك فاروق عم يشلحك مصاريكي ويضحك عليكي. فشرتي هبه، ولا لانه جوزك محاسس فيكي وذاتك وراميكي مفكرة كل الرجال مثله؟ وإذا قلت لك إنه فاروق متجوز عليكي وعنده ولد؟ شو قلتي؟ أنت أكيد عم تمزحي. هبة شو قلتي؟ طب يلا جهزي حالك لكان رح امرق شوي تانية اخذكم نتغدى لنا بشي محل. يا امي يا امي كرمال الله مشان الله، والله العظيم اللي فيني مكفيني. يا غادة يا شرشوحة. طب خلص انا عم بعمل اللي علي، ولا بدك ياني يعني؟ هلا لا ماما سكري سكري هلا بحكي معك. يا بنت القاسي يا بنت الاكابر، انا بعدي حالك شوي، يا شرشوحة والله رح اتعيد واشرب من دمك يا شرشوحة. عندك وليه؟ يا لا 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 يا منحطة، لا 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 وقفي ولا تقدمي ولا خطوة وحدة، لأنك إذا مشيتي لسه خطوة رح أطلب لك الأمن يكبك برا، فهمانة يا شاطرة؟ يلا حبيبتي يلا. ماشي يلا ماشي، هيك لكن يا بنت القاسي. ايه هيك يا بنت الأكابر، وبما أنك بنت أكابر وطي صوتك واهدي. please صبايا خلونا لحالنا وسكروا الباب وراكم. هاد كله منك، من جيبتك. انت دنيتي نفسك واخذتي مني خطيبي، وانا مديت ايدي واخذت كل شيء بدي اياه منك. شو رايك بقى؟ كل هالسنين عم تضحكوا علي انا؟ ليش ما سمعتي بالمثل اللي بيقول العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم؟ انا بس بدي اعرف كيف قدرتوا تضحكوا علي انت وياه، كيف؟ والله عادي، مثل ما انت ضحكتي علي بزمانك، ولا نسيتي؟ نسيتي انه فاروق كان خطيبي وانت شفطتيه مني غصبا عني. بس ليك الدنيا دوارة، في ناس كانوا تحت وصاروا فوق، وناس كانوا فوق ورح يصيروا تحت، واللي بيحفر يا حبيبتي رح يقع. يا حقرة يا واطين، والله لورجيكي انت وياه والله. وطي صوتك، وطي صوتك احسن ما نادي للامن يكبك برا، وما حلوة يجي الامن ويكبك برا وحضرتك اول مرة بتزوريني. يا اكابر يا بنت الحسب والنسب حبيبتي. ماشي ماشي، رح نتواجه نتواجه. متجوز وعنده بنت؟ لا شو متجوز؟ أرمل وعنده بنت، في فرق. بس لا تخافي، حلاوة وشخصية، وبعدين برجه العقرب. صحيح جدي شوي بس رومانسي وطيب ورح يدير باله علي كثير كثير، اطمني. لك شو انتي مجنونة؟ كيف وحدة مثلك بعمرك تتجوز واحد بعمر أبوها؟ لا شو من عمر بابا؟ أصغر منه بكم سنة، شو بك؟ بعدين الدكتور خالد لسه ما طلب مني الزواج، أنا هيك عم خمن، يمكن يكون هو ما بده. والله كمان؟ يا حبيبي على هالخبرية اللي بتشرح القلب. ماما انت مو بدك سعادتي؟ أنا هذا الزلمة إذا طلبني للزواج ما رح أقول لا، لأني حاسسته مناسب لإلي. ايوه، وشلون عرفتي إنه مناسب بقى؟ ماما انت ليش مصرة تضلي مفكرتيني صغيرة وما بعرف آخذ قرار؟ أنا كبرت وبعرف قرر شو مناسب لإلي وشو لا، والدكتور خالد مناسب لإلي، وبعدين أنا كنت معجبة فيه من زمان، وعنده بنت يا ماما بتطير العقل، ما شاء الله عليها، الله يحميها. أنا حاسة إنه رح نكون كثير intime أنا وياها. مساء الخير. أهلين، تعي اسمعي لي خيبة أختك. ماما أنا فسخت الخطبة مع فايز، ما عاد بقى بدي إياه. والله؟ يا حبيبي كمل النقل بالزعرور. لك شو قصتكم اليوم انت واخواتك؟ وحدة جايبت لي عريس قد ابوها، والثانية بتقلي حاسة حالي فاضية وبلا هدف، وانت جايتيني وتاركي خطيبك. لك شو هاد؟ لك شو هاليوم الاسود يا ربي؟ اصغر من ابوكي. تركتيه لفايز؟ الحمد لله على سلامتك يا قمر، ده البيت كان ضلمة من غيرك، والله هتنوري الدنيا كلها. ايه بقى يا طنط رنا، مش عايزينك بقى تزعلي من النهارده، كلها سنة سنتين 3 10 بالكتير واكبر ونصلح كل حاجة إن شاء الله. مامي من شان الله حاجة تقرري عنا، ولك أنا داق خلقي، مليت من قصص ال perfumes والهدايا وال brands والسيارات الفخمة، حاج ما بدي كل هالحكي. أنا هي حياتي وأنا اللي لازم قرر، حياتي بدي أعيشها مرة وحدة، ما بدي ضيعها مع رجال عنده كل شيء بالدنيا ومو ناقصه غير بنت حلوة لحتى يكمل برستيجه ويكبسها مخلل عنده بالبيت، يعتبرها مثل الفازة، مثل التريا، مثل أي شيء تاني، وبس من شان تبظ أولاده وبنات ويعاملها مثل السي السيد. يا ماما أنا بدي واحد حبه ويحبني، كون شريكة حياته بكل شيء، مو قرر كل شيء نيابة عني كأنه ماني موجودة. وأنا بدي مثل ماما. ولك اعملوا اللي بدكم إياه، أنا كل الحق علي لأني خايفة عليكم. ترك لي إياكم أبوكم كومة لحم بحضني، مات وأنا بعز شبابي، كبرتكم بدموع عيوني، تمنيت لكم أحسن حياة. هلأ صرت واقفة ضد مصلحتكم وما بعرف قرر عنكم. يا ماما أنت ما قصرتي ونحن عيوننا إلك، بس الحياة مو كلها مصاري، الحياة حلوة بمعاناتها. قد إيه حلو إنه نفرح لما نجيب شي ناقصنا، مو بس يكون قلبنا بصدرنا عم يخفق على الفاضي. ليك هبة كان حلم حياتها إنه يجيها أمير على حصان أبيض، ضليتي وراها لأقنعتيها إنه السيارة الفخمة أحسن من الحصان الأبيض، وإنه الأمير أمير بماله وجاهه وشو بيملك، مع إنه الحياة أبداً مو هيك يا ماما. خلينا نعيش على راحتنا، خلينا نحن اللي نختار يا ماما. والله الحياة بلا حب وانسجام ما بتنعاش والله. وهبة ميتة بس عم تتنفس، ونبيل كل يوم عم يقتلها بتجاهله لإلها، وهي عم تنحرق مشاعرها وهو راكد من مشروع لمشروع ومن صفقة لصفقة. هبة خطيتها برقبتنا كلياتنا. لا ماما، برقبتك انت، لأنه انت شجعتيه على هي الجوازة. يا حبيبي كنا بهبة وتفانينا، صرنا بسارة وأشعارها وشهدوا أبراجها. ماما وأنا كمان بدي حب. حبي مامي، حبوا حبيباتي، حبوا لشوف لوين بده يوديكم الحب وقصصه. ولك الله يعيني عليكم، الله يعيني عليكم، الله يرحمك يا أمي، الله يرحمك يا أمي. كانت تقول هم البنات للممات، والله معها حق، والله معها حق. تعي شهودة تعي احكي لي شو قصته لهذا الدكتور اللئيم اللي بضل حاطط العقدة كل الوقت؟ هلا مو بيقولوا ما بتاخذ صاحبك الا بعد قتله؟ مزبوط. دكتور خالد برجه العقرب، أنا برج الحوت، هو ترابي وأنا مائي، يعني كثير حاسة إنه ممكن نصير كثير intime. حلو. فهمتي؟ ليش متوترة؟ خايفة ما يحبوني. لك كيف ما بده يحبوكي؟ في حدا بيشوفك بالعالم كله وما بيحبك؟ يعني إن كان ماما ولا بابا ولا أختي حيحبوكي كثير، بس أكيد ما حيحبوكي أكثر ما حبك أنا. إن شاء الله يا رب. لسه بعيد البيت؟ لا قربنا. شايفة هداك الضوء؟ ايه. وأنا كمان. وسيم شو عم تعمل هون؟ مستناكي هون هلا بهالبرد؟ لازم نحكي وانت ما عم تفضي لي، فما لقيت غير اني انا واقف استناكي عند بيتك. بدنا نحكي عليها، بدنا نحكي وارتاح. طيب بنحكي، بس مو هون ومو بهالبرد، هلا بتمرض. امرض، اتجمد، موت، المهم انا بدي اعتذر منك. وسيم انت مجنون. انا بحبك عليها وظلمتك وغلطت بحقك، بس ما كان قصدي، والله ما كان قصدي، وبدي صلح غلطي. ما بدي اعيش طول عمري ندمان اني ضيعتك من بين ايدي. عليا انا ما عاد فيني اعيش بلاكي ولا لحظة بعد اليوم. قلبي عم يحترق من جوا. راح من عمرنا كثير، ماني مستعد ضيع اكثر. عليا سامحيني. طيب الله يخليك، روح انت هلا وبعدين بنحكي. بدي اسمع منك كلمة سامحتك وسيم. قولي سامحتك وسيم. وسيم شو صار لك؟ بدي اسمع منك كلمة سامحتك. قولي يا الله يوفقك. ما بدي اقولها، خلص بكفي. لا لا ما خلص، ما خلص. قولي سامحتك وسيم، قولي يا ريحيني. طيب سامحتك، روح بقى. لا هي مو من قلبك، بدي اسمعها من قلبك.